في ليلة حالكة من ليالي التاريخ، ليلة لم تشعل فيها الأنوار بل اشتعلت فيها النيران، عادت بغداد عاصمة المجد والعلم لتكتب آخر فصولها لا بالذهب بل بالدم. عام 1258 ميلادياً انقض المغول كالعاصفة، لا يرحمون شيخاً ولا طفلاً ولا يبقون حجراً على حجر. في قلب العاصمة العباسية صرخات، خيانة ودمار، وفي الأفق حضارة عمرها قرون تسحق تحت أقدام الخيول. ما الذي جرى في تلك الليلة الرهيبة؟ كيف سقطت درة الإسلام؟ ومن خان ومن قاوم؟ وماذا بقي من بغداد بعد أن صمت صوت الخلافة؟ في هذا الفيديو سنعود معا إلى تلك الليلة المظلمة، ليلة سقوط بغداد، حين احترقت المدينة واشتعل التاريخ. في قلب الشرق الإسلامي وتحديداً على ضفاف نهر دجلة كانت تقف بغداد شامخة كجوهرة من جواهر الحضارة. أسست عام 762 ميلادية على يد الخليفة العباسي المنصور، وشيدها لتكون عاصمة الخلافة الإسلامية وملتقى العلماء والمفكرين من شتى أنحاء الأرض. ازدهرت فيها العلوم والفنون والآداب، فأنشأ فيها الرشيد والمأمون بيت الحكمة، وهو أعظم مركز للترجمة والعلم في ذلك الزمان. كانت بغداد تضم مكتبات عظيمة ومستشفيات متقدمة ومدارس ومساجد تفيض بالعلم، وكانت تعرف بعاصمة الدنيا. فيها التقى الفقهاء بالفلاسفة، وجلس الشعراء إلى جانب الفلكيين، وانتقل إليها الناس من كل صوب طلباً للعلم والتجارة. لكن خلف هذه الصورة المشرقة كانت هناك غيوم تتجمع في الأفق تنذر بعاصفة قادمة من أقصى الشرق، عاصفة ستغرق النور في ظلام دامس وستغير وجه التاريخ الإسلامي إلى الأبد. في أقاصي سهول آسيا، حيث الجليد يلتقي بالرمال، ولدت أمة جديدة لا تعرف الرحمة ولا تعترف بالحدود. المغول، قبائل بدوية عاشت على الغزو والنهب، توحدت تحت راية رجل واحد سيغير مجرى التاريخ، جنكيز خان. بفضل عبقريته العسكرية أسس إمبراطورية لا تضاهى امتدت من الصين حتى حدود أوروبا. بعد وفاته عام 1227 واصل أبناؤه وأحفاده الزحف، يسقطون الدول ويذبحون الشعوب بلا هوادة. لم يكونوا مجرد محاربين، بل آلة حرب لا ترحم، لا تعرف غير النار والحديد. في منتصف القرن الثالث عشر كان حفيده هولاكو يستعد لحملة كبرى صوب المشرق الإسلامي بجيش هو الأضخم في تاريخ المغول حتى ذلك الحين، وكانت عينه على جائزة كبرى: بغداد، عاصمة الخلافة العباسية ومركز الحضارة الإسلامية. وكانت تلك بداية النهاية. في بغداد كان الخليفة العباسي آنذاك هو المستعصم بالله، آخر خلفاء بني العباس في عاصمة الخلافة. ورغم هيبة المنصب لم يكن المستعصم قائداً حازماً ولا رجل دولة بارع. كانت الدولة تعاني من تفكك داخلي وضعف إداري وانقسام في السلطة بين العلماء والوزراء وقادة الجيش. وكان وزيره ابن العلقمي شيعي المذهب، طامحاً في النفوذ ويتهم تاريخياً بمكاتبة المغول سراً، طمعاً في تغيير ميزان القوى في بغداد. في تلك اللحظة الحرجة لم يكن هناك جيش قادر على صد الهجمة ولا تحالفات قوية تعول عليها الدولة، وكانت بغداد منعزلة تحكمها الطمأنينة الكاذبة، بينما جيوش هولاكو تتحرك كالإعصار. وبينما كانت الأمة الإسلامية بحاجة إلى حاكم يجمع شتاتها، كان المستعصم يتردد متوهماً أن المغول قد يجنبون بسلام، غافلاً عن أن العاصفة قد اقتربت من الأبواب. كان العام 1257 للميلاد حين بدأ هولاكو زحفه الكاسح نحو قلب الدولة العباسية. جهز جيشاً ضخماً يقدر بمئات الآلاف، مزودين بأحدث آلات الحصار ومدعمين بخبرات عسكرية اكتسبوها من قتالهم في فارس وخراسان. وكان بين قواته حلفاء من الأرمن والكرج وحشود من الجنود المسيحيين والبوذيين، ما جعل الحملة أشبه بتحالف دولي لإسقاط بغداد. أرسل هولاكو رسائل تهديد إلى المستعصم يطالبه فيها بالخضوع وتسليم المدينة دون قتال، وإلا سيكون المصير كارثياً. ومع ذلك استهان الخليفة بالخطر ولم يحرك جيوشاً كافية ولم يسعى لتحالفات تنقذه. في تلك الأثناء كانت القوات المغولية تطوق المدن العراقية واحدة تلو الأخرى، تسحق كل مقاومة في طريقها وتقترب من دجلة رويداً. لم تكن بغداد مستعدة، بل كانت تنتظر مصيرها في صمت مريب. في شتاء عام 1258 وصلت جيوش المغول إلى مشارف بغداد، أحاطوا بها من الشرق والغرب وأقاموا معسكراتهم على ضفتي دجلة. استخدموا تقنيات الحصار المتطورة التي جلبوها من الصين، بما في ذلك المجانيق العملاقة
وآلات رمي النار والسلالم المتحركة. بدأ الحصار في 12 من محرم واستمر لأيام، بينما البغداديون في الداخل يعيشون في رعب لا يوصف. ترددت الشائعات وبدأت المجاعة تدق الأبواب. لم يكن في المدينة من السلاح أو الجنود ما يكفي لمقاومة هذا الطوفان. وفي موقف غريب خرج وفد من الخليفة إلى هولاكو يطلب الهدنة، فرفض واشترط تسليم المدينة بالكامل. ورغم ذلك ظل المستعصم متردداً وأضاع الفرصة الأخيرة للنجاة. ومع كل ساعة تمر كانت جدران بغداد تهتز تحت وقع القصف، وأصوات الرعب تعلو فوق المآذن. في 4 من صفر عام 656 هجرية، وبعد أيام من القصف العنيف، تمكنت آلات المغول من فتح ثغرات كبيرة في أسوار بغداد الشرقية. ومع أول ضوء للفجر اندفعت جحافل المغول إلى داخل المدينة كالطوفان، لا يوقفهم شيء. لم تكن هناك مقاومة تذكر، فقد انهار الجيش العباسي بسرعة وتفرق الناس مذعورين. بدأ الجنود المغول باجتياح الأحياء، ينهبون ويحرقون ويذبحون بلا تمييز. لم يفرقوا بين شيخ وطفل ولا بين رجل وامرأة. ووسط هذا الجحيم ظل الخليفة حبيس قصره مذهولاً، لا يملك خطة ولا قراراً. في تلك اللحظة فهم البغداديون أن مدينتهم قد سقطت، وأن المصير الذي طالما حذر منه العقلاء قد بات واقعاً مريراً يتجسد أمامهم بنار ودماء. بعد دخول المدينة أرسل هولاكو قوة خاصة لاعتقال الخليفة المستعصم. دخلوا قصر الخلافة ووجدوه محاطاً بعدد من الجواري والحاشية، حائراً مكسوراً. لم يبدي مقاومة ولم يظهر شجاعة القادة في لحظات النهاية. اقتيد الخليفة إلى خيمة هولاكو في مشهد مذل. لأول مرة يؤسر خليفة عباسي بهذه الطريقة منذ تأسيس الدولة. لم يقتل في الحال، بل ظل أياماً رهن الأسر يشهد خراب مدينته من بعيد. قيل إن هولاكو استشاره في كيفية إنقاذ الكنوز المخفية، وكان الخليفة يجيبه وهو يرتجف. وبينما تحرق بغداد وتسفك الدماء، كان زعيم الأمة في موقف العاجز، لا يملك إلا التوسل بعد أن فرط في كل أسباب القوة وأضاع آخر أوراق النجاة. بدأت المذبحة الكبرى. ل8 أيام متواصلة نشر المغول الرعب في كل زاوية من بغداد. ارتفعت النيران في السماء وامتلأت الشوارع بالجثث. قتل العلماء والمشايخ والأطباء والفقهاء. دخلوا المساجد فقتلوا المصلين، واقتحموا المكتبات فحرقوها أو ألقوا الكتب في دجلة. حتى بيت الحكمة منارة العلم لم يسلم، فغرق في النهر وتحول الحبر إلى دماء. قدر عدد القتلى بمئات الآلاف. بعض المصادر تقول 1,000,000 شخص في واحدة من أبشع المجازر في تاريخ البشرية. لم يكن للناس مأوى ولا مفر، وكل من حاول الفرار كان هدفاً للسيوف والرماح. هكذا سقطت بغداد، لا في معركة عادلة، بل في مجزرة لا رحمة فيها أمام أعين العالم الإسلامي الصامت. لم يكن هدف المغول فقط قتل البشر، بل قتل الحضارة. دخلوا بيت الحكمة، أعظم مركز علمي عرفه المسلمون، فدمروه تدميراً كاملاً. رميت آلاف الكتب والمخطوطات النادرة في نهر دجلة، حتى قيل إن ماءه اسود من الحبر ثم احمر من الدم. ضاعت كتب الطب والفلك والهندسة والفلسفة، أعمال نادرة من قرون، وتلفت في ساعات. حرقت المكتبات وانهارت المدارس، وقتل العلماء الذين شكلوا العقل الإسلامي في العصر الذهبي. لم يكن ذلك فقط خراباً لمدينة، بل كان اغتيالاً لذاكرة أمة وطمساً لمجد حضاري امتد لأكثر من 5 قرون. كان المغول يدركون أنهم بقتل العلم يقطعون جذور الأمة من أعماقها ويتركونها في ظلام طويل. بعد أن شهد المستعصم خراب بغداد بعينيه، جاء أمر هولاكو بقتله، لكن المغول كانوا يعتقدون أن من يسفك دم ملك على الأرض يصيبه الشؤم، لذا لفوه في سجادة وركله الجنود حتى فارق الحياة. قتل الخليفة بطريقة مهينة بعد أن خسر ملكه وعاصمته وشعبه. وبهذا المشهد انتهت الخلافة العباسية في بغداد التي استمرت لأكثر من 5 قرون. كان موته نهاية عصر وبداية انحدار طويل للعالم الإسلامي. لم يدفن كخليفة ولم يبكي كزعيم، بل صار عبرة في كتب التاريخ، يروي كيف سقطت الإمبراطوريات بالضعف والتردد والخيانة. وبسقوطه دخلت الأمة الإسلامية مرحلة حالكة ستحتاج لقرون كي تتعافى منها. بينما كانت بغداد تحترق وقتل خليفتها، كان العالم الإسلامي ممزقاً غارقاً في خلافاته. دولة المماليك في مصر كانت تتابع الكارثة، لكن دون قدرة فورية على التدخل، منشغلة بتهديدات أخرى. الشام كانت منقسمة بين أمراء يتصارعون على السلطة.
الدولة الأيوبية كانت قد ضعفت وسلاطينها مترددون. لم يتحرك أحد لنجدة بغداد، لا جيوش أرسلت ولا تحالفات قامت. كانت الوحدة الإسلامية قد تلاشت، والنفوذ العباسي لا يتعدى حدود المدينة. هذه العزلة هي التي فتحت الباب للمغول. تركت بغداد وحدها رغم أنها كانت تمثل القلب الروحي والسياسي للعالم الإسلامي. وكان هذا درساً مريراً، أن التشرذم يغري الأعداء ويجعل المدن العظيمة تسقط في عز النهار. في تلك الأيام السوداء تحول نهر دجلة من رمز للحياة إلى شاهد على أكبر مأساة في تاريخ الحضارة الإسلامية. امتلأت مياهه بجثث القتلى حتى أصبح لا يرى لونه الأصلي، وقيل إن السفن لم تكن تستطيع الإبحار لكثرة الجثث الطافية. كانت الدماء تجري مع الماء، والحبر يسيل من الكتب التي ألقيت فيه، وكأن النهر نفسه يبكي على ما جرى. لم يكن المشهد مجرد خراب لمدينة، بل كان انهياراً حضارياً عظيماً. الدموع امتزجت بالماء، والدم بالمداد، والتاريخ بالرماد. وبقي دجلة صامتاً يحفظ في أعماقه ما لم تستطع الكتب أن تخلده، شاهداً أبدياً على خيانة الداخل وبطش الخارج. برز في هذه الكارثة اسم الوزير الشيعي ابن العلقمي، الذي ارتبط اسمه في كتب التاريخ بالخيانة. كان الوزير المقرب من الخليفة المستعصم، لكنه يتهم بمكاتبة المغول سراً وإضعاف الجيش العباسي من الداخل. أمر بتقليص عدد الجنود، وحذر الخليفة من الاستعداد العسكري، زاعماً أن هولاكو لا ينوي القتال. كان يظهر الولاء ويبطن الغدر، وقيل إنه بعد سقوط بغداد استقبله هولاكو وأكرمه، لأنه لعب دوراً محورياً في تسهيل المهمة. اختلف المؤرخون حول مدى مسؤوليته، لكن معظمهم اتفق على أن غياب الولاء والتآمر الداخلي كان سبباً مباشراً في سقوط المدينة، وأن ما فعله ابن العلقمي يعد خنجراً في ظهر الدولة من أهلها. عندما انتشر خبر سقوط بغداد، أصيب العالم الإسلامي بصدمة غير مسبوقة. لم يكن أحد يتوقع أن تسقط حاضرة الخلافة بهذه السهولة، وأن يقتل خليفة المسلمين، وتمحى مدينة كانت مركز الحضارة. دب الذعر في الشام والحجاز واليمن ومصر، وارتفعت الأصوات في المساجد تدعو للنجاة. اعتبرها الناس علامة على اقتراب الساعة، وظن البعض أن الإسلام انتهى. خيم الحزن على الأمة، وفقدت الثقة في نفسها وقيادتها. وكانت المأساة درساً قاسياً بأن القوة لا تكفي وحدها، وأن غياب الوحدة والتخطيط يمكن أن يهدم حتى أعظم الحضارات. إنها لحظة فارقة غيرت مجرى التاريخ، وأعادت تشكيل الوعي الإسلامي لقرون لاحقة. بعد الكارثة تغير وجه العالم الإسلامي. الخلافة العباسية لم تعد قائمة في بغداد، والحكم انتقل لاحقاً إلى القاهرة بشكل رمزي. خسر المسلمون مركزهم العلمي والسياسي، وتفرق العلماء، وانهارت مؤسسات التعليم. أصبح الطريق مفتوحاً للمغول للزحف إلى الشام ومصر، وشعر المسلمون أنهم في مفترق طرق، إما الاستسلام أو الاستفاقة من الركود. هذه الهزيمة أعادت تعريف مفاهيم القيادة والعزة والخيانة، وكانت بداية لتحولات كبرى في السياسة والوعي. ولعل أقسى ما تركته هذه الكارثة هو الشعور بالخذلان، وأن من أسقط بغداد لم يكن العدو وحده، بل التردد والخوف والخيانة وضعف الإيمان بالمسؤولية. بعد أن أحكم هولاكو سيطرته على بغداد لم يظهر أي رحمة. كان هدفه إذلال الخلافة الإسلامية وترك أثر لا ينسى في نفوس الناس. أقام مقره في أحد القصور، وبدأ يدير المدينة كأنها غنيمة يوزعها على أعوانه. ترك بعض المرافق الحيوية تعمل بشكل جزئي فقط ليخدم جنوده، أما بقية السكان فكانوا يعانون الجوع والرعب. أمر بإعدام كل من له صلة بإدارة الخلافة وأمرائه وعلمائه، لكن رغم بطشه كان يدرك أهمية إحداث صدمة سياسية مدروسة. فعين ابن العلقمي حاكماً شكلياً لإدارة الشؤون تحت سيطرته، لإرسال رسالة واضحة أن المغول ليسوا مجرد غزاة، بل صاروا أسياد هذه الأرض. تحولت بغداد إلى مدينة أشباح. بعد المجازر كانت الشوارع مليئة بالجثث، والبيوت خاوية، والنيران تشتعل هنا وهناك. لم يعد هناك صوت للأذان، ولا نشاط في الأسواق، ولا علم في المدارس. كان السكان القلائل الذين نجوا يخرجون بحذر باحثين عن ماء أو طعام، بينما الجثث تفوح منها الروائح الكريهة تجلب الأوبئة. ساد الصمت، حتى أن بعض الرحالة وصف المدينة بأنها قبر كبير دفنت فيه حضارة عظيمة. ظلت بغداد لسنوات تعاني من آثار هذه النكبة، واحتاجت عقوداً لتستعيد بعض الحياة، لكنها لم تعد أبداً كما كانت. لقد قطعت أوتار المجد، وترك المغول وراءهم مدينة تئن في صمت.
رغم المأساة برزت أصوات العلماء الصادقين تحذر وتبكي وتحلل. بعضهم رأى في السقوط عقوبة من الله على الفساد والضعف والترف. كتب ابن كثير وابن الأثير وغيرهم عن الكارثة واعتبروها أعظم نكبة في تاريخ الإسلام. دعوا الناس إلى العودة للقرآن وإحياء الروح الجهادية وإصلاح النفوس قبل السيوف. كانت هناك دعوات حقيقية للنهضة، لكنها وجهت بعالم مفكك يحتاج لزمن طويل ليستعيد وعيه. لم يكن للعلماء سلاح، لكن كلمتهم ظلت محفوظة تنقل جيلاً بعد جيل لتكون شهادة على من باع ومن خان ومن سكت، ولتبقى الحقيقة حية رغم الخراب وتوقظ الأجيال من غفلتها. بعد سقوط بغداد تم نقل الخلافة العباسية إلى القاهرة على يد المماليك عام 1062 ميلادياً، أي بعد 3 سنوات من النكبة. لكن هذه الخلافة كانت رمزية فقط بلا سلطان فعلي. أراد المماليك استثمار الاسم والتاريخ لكسب الشرعية في مواجهة المغول والصليبيين، وعين أحد أبناء العباسيين خليفة، لكنه كان بلا جيوش ولا قرارات. مع ذلك ساعد هذا الإجراء في الحفاظ على الهيبة المعنوية للمسلمين، وأثبت أن الأمة لم تمت تماماً. كانت هذه الخلافة الضعيفة بمثابة النبض الأخير الذي يرفض الموت ويحلم بالعودة. وهكذا بدأ فصل جديد من التحديات في زمن ما بعد النكبة وزمن ولادة مقاومات جديدة. ليلة سقوط بغداد ليست مجرد حدث تاريخي، بل درس خالد في الذاكرة الإسلامية. إنها تذكير بأن الحضارات لا تسقط فجأة، بل تنهار حين تضعف القيم ويتفرق الصف ويهمش العلماء ويستبد بالحكم. بغداد لم تسقط لأن العدو كان أقوى فقط، بل لأنها من الداخل كانت أضعف. تآمرت النخب وتخاذل القادة وسكت الناس فتحققت النكبة. هذا الحدث يجب أن يدرس للأجيال، لا ليبكوا على الأطلال، بل ليستفيقوا ويصنعوا نهضة جديدة. فكل حضارة تولد من رماد مأساة، وكل شعب ينهض إذا وجد من يقرأ التاريخ لا ليحفظه، بل ليمنع تكراره. بغداد سقطت، لكنها لا تزال تنبض في ذاكرة كل من وعى الدرس. بعد سقوط بغداد لم يكتف هولاكو بما حققه، بل وجه أنظاره نحو الشام. كان هدفه كسر كل مراكز القوى الإسلامية وتوسيع نفوذ المغول حتى البحر المتوسط. تحركت جيوشه نحو حلب فاقتحموها وقتلوا أهلها بوحشية كما فعلوا ببغداد، ثم توجهوا إلى دمشق التي استسلمت دون قتال خشية أن تلقى مصير بغداد. ارتعدت قلوب الناس وفر العلماء والفقهاء نحو مصر. كانت المنطقة تعيش لحظة تاريخية فارقة. هل سينتهي الإسلام كقوة حضارية؟ هل سيمحى وجوده من الشرق تماماً؟ بدا وكأن العاصفة لن تتوقف، وأن زمن المغول لن يهزم أبداً. لكن إرادة الصمود كانت تتكون في مكان آخر. بينما كانت الشام تنهار، بدأت مصر تستعد. قاد السلطان المملوكي سيف الدين قطز حملة تعبئة غير مسبوقة، وأعلن الجهاد دفاعاً عن الأمة. جمع العلماء والناس وأشعل فيهم روح العزة، وقال كلمته الشهيرة: من للإسلام إن لم نكن نحن؟ لم تكن مصر تملك كل العدة، لكنها امتلكت القيادة الحازمة والإيمان بالنصر. أرسل هولاكو رسالة تهديد لقطز، فرد عليه بالتحقير، وأمر بقتل رسله وتعليق رؤوسهم على أبواب القاهرة. كانت لحظة تحول قررت فيها الأمة أن تقف بعد طول سقوط، وبدأت ملامح معركة فاصلة تلوح في الأفق ستعيد للعالم الإسلامي شيئاً من كرامته. في عام 1260 ميلادياً التقت جيوش المماليك بقيادة قطز والمغول بقيادة كتبغة في سهل عين جالوت بفلسطين. كانت المعركة أشبه بانتقام حضاري لما حدث في بغداد. خاض المسلمون المعركة بإيمان لا يتزعزع، مدفوعين بذكرى المجازر وبأمل النهوض. استخدم قطز تكتيكات بارعة وقاد بنفسه الهجوم الحاسم، حتى صرخ في جنوده: وإسلاماه! وانهارت صفوف المغول. كانت تلك أول هزيمة حقيقية للمغول منذ بدء غزوهم، ونقطة تحول تاريخية. أعادت المعركة الثقة للمسلمين وأوقفت الزحف المغولي غرباً. ورغم أن بغداد بقيت مدمرة، فإن عين جالوت كانت بداية استعادة التوازن وتأكيداً أن الأمة لا تموت ما دام فيها من ينهض. رغم أن بغداد سقطت، فإن إرثها لم يمح من التاريخ. لقد أسس العباسيون فيها أعظم حضارة شهدها العصر الوسيط: بيت الحكمة، ترجمات العلوم، النهضة الطبية، الفلك، الفلسفة والآداب. عاشت بغداد قرونا من النور، أثرت فيها البشرية جمعاء، وكتبت كتب التاريخ عن مجدها وسقوطها بدموع وذهول. كل من يقرأ تاريخ بغداد لا يرى مجرد مدينة، بل يرى حضارة تبكي وتلهم. وكان الدرس الأكبر أن التفكك الداخلي والتخاذل أخطر من أي عدو خارجي.
وظلت بغداد رمزاً خالداً لكل أمة تريد أن تتذكر مجدها وأن تنهض من رمادها. لقد كانت المدينة والحضارة والجرح العميق. اليوم لا تزال بغداد قائمة. صحيح أنها مرت بحروب واحتلالات وأزمات حديثة، لكنها ما زالت مدينة تنبض بالحياة. الشوارع التي شهدت دماء تشهد اليوم أحلاما جديدة. الجدران التي احترقت تعاد طلاؤها بالأمل. الشباب رغم الظروف يدرسون ويكتبون ويبحثون. وربما كانت أعظم رسالة من بغداد اليوم أن المدينة التي تسقط لا تموت، وأن الشعوب التي تنهزم قد تنهض أقوى. فالتاريخ ليس فقط عن المآسي بل عن النجاة منها. وهكذا تبقى بغداد في الذاكرة درساً لا ينسى، وتبقى رمزاً لمدينة تحترق لكنها لا تنكسر. من دجلة إلى التاريخ، بغداد لا تزال تحكي قصتها لمن يسمع. وهكذا طويت صفحة دامية من تاريخ الأمة، ليست مجرد قصة سقوط مدينة، بل انهيار حضارة كانت منارة للعالم. في بغداد سقطت الكتب كما سقطت الأرواح، واحترقت المكتبات كما احترقت القلوب. لكن رغم كل شيء لم تمت بغداد. من بين الرماد نبتت بذور الوعي، ومن دجلة الذي صبغته الدماء عادت الحياة تسري في العروق. والتاريخ وإن سفك فيه الحبر والدم علمنا درساً لا ينسى، أن من لا يحمي علمه وسلطانه يتجرع مرارة السقوط. اليوم ونحن نروي تلك الليلة لا نبكيها فقط، بل نحذر منها، لأن الأمم التي لا تتعلم من ماضيها قد تعيش سقوطها من جديد. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك لتصلك بقية القصص التي غيرت مجرى التاريخ. كان معكم زعيم التاريخ، إلى اللقاء في حكاية جديدة من قلب الزمن.